نبدأ وصفتنا. ضع في قدر برتقالة مقطعة مع القشر، بصلة حمراء، ليمونة مقطعة مع القشر، 4 فصوص من الثوم، وقطعة صغيرة من الزنجبيل. أضف مقدارا كافيا من الماء واترك المزيج على النار لمدة 13 دقيقة، ثم صفه في كوب وتناول كوبا دافئا منه. من أهم فوائد هذه المكونات أن البرتقال غني بفيتامين سي الذي يقوي المناعة وينقي الجسم من السموم، والبصل الأحمر يفتح الشعب الهوائية ويخفف من الالتهابات، أما الليمون فيذيب البلغم ويهدئ الحلق، والثوم يعمل كمضاد حيوي طبيعي يحارب البكتيريا، بينما الزنجبيل ينشط الدورة الدموية ويقوي الجهاز التنفسي ويخفف السعال. هذا المشروب يساعد على تنظيف الرئتين من المخاط المتراكم، يخفف أعراض البرد، يريح التنفس، ويعيد النشاط للجسم بطريقة طبيعية وآمنة. لا تنسى مشاركة هذه الوصفة.